يمكن نسولف قليل بحقهم. شلون؟ واحد يحكون هنا طيب دعم يجون من اخر العراق لهنا لنا. شبيهم اهل المواكب، شبيهم؟ والله العظيم اهل المواكب شو تسولف بحقهم قليل، قاعد يجونا من البصرة لاخر العراق لهنا. ها سفرة تسولف قليل. ها سفرة الامام موجودة الحسين. من البصرة لحد الموصل. اي بالله، ها سفرة وما الامام قاعد يحصلون الحسين. اكل، ملابس، ارصده، فلوس. هسه شو كل شيء طول هسه المجاهدين. جايكم هم؟ اي والله، شوف هذا الطين، هسه اصور الطين، هذا الطين كله منهم ما يرزقون. يلا. ها المواكب، شوف اخواتنا المجاهدين، ذول المجاهدين صحيح، نوع اليوم يجونا من البصرة لحد هذا المكان بالموصل، يجونا من النجف لحد هذا المكان، نعم يضحون ويانا بهالبريد بهالطين بهالتعب، وجايين ذول وينهم؟ تقبل لا جايبين لحد النفط، لحد النفط، شوفوا جواريب، ملابس، أرصدة. ارصده، يعني حتى شغلات النارجيله، حتى شغلات النارجيله، وان شاء الله ان شاء الله احنا صابتين بهذا مكاننا، ثق بالله ما نزحزح، ما نزحزح ابدا ابدا، لا مطار ولا شغله هونات ولا شغله رمي ولا شغله شو اسمه، وان شاء الله الايام القادمة برا على حدود سوريا. الإعلام الحربي يوصل للخط الأمامي للمعركة، أيضا أبطال المواكب الله يساعدك. السلام ورحمة الله وبركاته، شلون الصحة الأحوال؟ من جاي؟ من الشامية إن شاء الله. من الشامية، شلون صاركم بالطريق؟ 3 أيام. 3 أيام. إن شاء الله. شوفون الأبطال. إن شاء الله أخوتنا ذولا. طبعا بالسعادة أفراح والتوفيق إن شاء الله، النصر لهم إن شاء الله. مواد غذائية، كل شيء يحتاج المقاتل جايبينه. كل شيء موجود. كل شيء موجود. قد إيه عدد قافلتكم؟ 50 شخص جايين. 50 شخص. أي. السيارات ايش قد؟ 17 سيارة. 17. حجينا تعال الله يساعدك. الله يحفظك يا طيب، الله يخليك، والله بخير الحمد لله. من الشامية؟ نعم بلي. شلون ايش قد جايين سيارات؟ والله تقريبا 13 سيارة 14 ونخلي رجعنا يعني. ثلاثة. اي. ايش جايبين وياكم؟ والله جميع انواع الارزاق، من مواد غذائية، عينيه، طبية، ماليه، رصيد. زين، ما تخافون من الخط الامامي؟ انتم هسه بالخط الامامي كلش. والله احنا اذا ابالغ لك احنا تقريبا صار لنا سنة واكثر. نعم. اي يعني سنة. مراقبينكم نشوف. الحمد لله، فاحنا ان شاء الله احنا مو خير من دول الاسلام اللي موفرين لنا الامان. والله ونعم. والله العظيم، فاحنا لازم احنا شيء مكمل شيء، هم يقاتلون احنا ندعم، مو صحيح؟ بالتأكيد. فهو احنا ندعم اللاجستي هو مكمل للجهاد ان شاء الله. بالتاكيد بالتاكيد. الله يحفظك. شلونك؟ والله الحمد لله الله. من الشامية؟ من الشامية، حملة انصار. جايبين وياكم؟ والله جايبين مواد غذائية، ملابس داخلية، قماصيل، نفط، حطب، كل اللي يحتاجه. كل اللي يحتاجه. احنا جايبين. قماصل زينة جايبين وملابس زينة. 40 حاجة، ارقى حاجة، ارقى نوعية. هاي فلوسها منين؟ احنا هذا دعم بيناتنا من اهالي الشامية، من ناس من المؤمنين. ليش تشتغل؟ انا صاحب مطعم. صاحب مطعم وتتعب ومطعم تاريخ، شنو فلوسك تعطيه لحزب الشعب؟ انا ناذر عمري لهم، لان هم كرام والله سبحانه وتعالى كريم ويحب الكرماء. هذول ضحوا، عافوا عوائلهم وعافوا اطفالهم، عافوا بيوتهم من اجلنا، من اجل نعيش، حفظوا الاعراض، حفظوا المقدسات.